في هذا الفيديو ما غاديش نهضروا على شخص واحد، بل غادي نهضروا على عائلة العزاوي كاملة. وقبل ما نبداو الفيديو بغيت نقول لكم باللي 96% كيتفرجوا في les فيديوهات ديالي وما دايرينش اشتراك. هادشي علاش ما تنساش معاك like الفيديو واشترك في القناة وفعل الجرس باش يبقى يوصلك اي فيديو حطيت جديد. واللي اول مرة كيشوف القناة ديالي، بغيت نقول لك بلي هاد القناة كدير القصص على نجاح اليوتيوبر، فاذا كان عزيز عليك شي يوتيوبر فما عليك الا تهبط دابا ال commentaire وكتبوا لي، وان شاء الله غادي ندير عليه فيديو. نبداو. كنت درت قصة على العزاوي family كيفاش وصل للحلم ديالو، فغادي نخلي لكم الرابط ديالو في اول commentaire ولا في صندوق الوصف. العزاوي family كيفاش وصل للحلم ديالو رغم انه كان خدام غير في قهوة، وبانه ولا من بعد كيبيع الحوايج في السوق امحريش. ورا برا وكل شيء غيتبرع 10 درهم، 1000 فرانك، 1000 فرانك، 1000 فرانك. عسلامة عسلامة، قلبي روني شقلبي، 1000 فرانك، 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 1000 فرانك. فهادشي غير لقطات من القصة ديالو، القصة ديالو غتلقاوها في اول commentaire. ودابا غادي ندوز لميت صاحي اللي كان كيعتبر العزاوي من العائلة ديالو، وكان ميت سعيد كيتقاتل حتى وصل الحلم ديالو. فالقصة ديال ميت سعيد حتى هو درت عليه قصة، غادي نخلي لكم الرابط ديالها في قصة، الرابط ديال في قصة العزاوي family ميت سعيد في صندوق الوصف او اول commentaire. ودابا ندوزو لاشكا. اشكا حتى هو كان كيدير معاهم فيديوهات، وتا هو حقق ملايين ديال المشاهدات، وبالفعل حتى هو حل ال création وبدا حتى هو كيدير فيديوهات هو اشكا. حتى هو درت عليه قصة، غادي نخليها لكم في صندوق الوصف او اول commentaire. اقل واحد كان عندك 20. حتى قالوا باللي راه صافي براو. اعطيني ديالي انا، اعطيني ديالي. يا ربي يا ربي السلامة، ما يمكنش. ودابا ندوزو لقناة مكة family اللي هي عبارة عن جوج اشخاص، مكة ويوسف. قناة مكة ويوسف كانوا كيديروا فيديوهات، ملي شافوا العزاوي تا هو كيدير فيديو فقرروا تا هما يفتحوا la chaîne باش يبقاو يلوحوا فيها فيديوهات. السلام اخوتي، احنا درنا قناة، مرحبا بكم في قناة مكة، مكة family. مرحبا بكم في قناة مكة. المهم اخوتي اليوم جينا لكم بواحد التحدي جديد وفيديو جديد. المهم اخوتي في هذا التحدي غادي نسمي التحدي تذوقي. oui المهم اخوتي التحدي تذوقي. المهم اخوتي انا وجدت لهم شي شهيوات تاكل عليهم صباع يديكم. Let's go. المهم الخوت دابا اول واحد هو هشام. أشعر بالقشعريرة، حياتي عذاب، لا ذوق راقي وحكمة مالك يا صاحبي؟ ومجدب، تسقيني من الماء. هو اللي يضحك، هو اللي غادي يتصلح. انت اللي يضحك غادي يتصلح، اللي يضحك غادي يتصلح. Let's go اخوتي نبداو الفيديو. فالعزاوي حتى هو دار واحد الفيديو ديال مليون مشترك كيفاش تقاتلوا ووصل الهدف ديالو، فنخليكم مع بعض اللقطات. لقيت في جنبي ولاد اختي منهم مكة، ديما حاضر معايا في اي وقت كنحتاجو، كيعاوني في الخدمة وفي اي حاجة اخرى. فعلا عاوني بزاف، واخيرا قدرت نشري الكاميرا. من بعد مده قليله جاني message من اليوتيوب قال لي راه القناة رجعات وكل شيء فرحان، وبدينا عاوتاني التحديات، ولكن هاد المرة مجموعين ماشي غير انا ومراتي. وهاد التحديات كانوا عاجبينكم حيت اغلبهم افكار ديال يوسف مكة، واخا بزاف كيشوفوه حمق وما فاهمش شنو كيقول في الفيديوهات. راه غير حيت كيعجبو داك الدور يعيشو. اسمح لي فرشتك يا يوسف. كتمشي الرياح بما لا تشتهي السفن. جا الكوفيد وبدا الحجر الصحي وما قدرناش نتجمعوا كاملين باش نصوروا، حيت كل واحد كان في دارو. هنا وقفات القناة وقلبي وقف معها، حتى جا اشكا ولد اختي اللي ضحى بقرايته والخدمة ديالو باش يشد معايا هاد الطريق، واقترح عليا نحط محتوى ديال الالعاب حيت كنت نقدر نصور فيه بوحدي. كانت فكرة واعرة بزاف، التفاعل ما حبسش في القناة وزادت كبرات كتر وكتر. وغير سال الحجر الصحي رجعنا للمحتوى ديالنا بقوة كتر وكتر، رحلنا لدار جديدة وسكننا مجموعين. وهنا جا الصاعي من السماره باش نتعاونوا كاملين. الصاعي كنعتبرو خويا اللي ما ولداتوش ليا امي، كان اضافه كبيرة للقناة، وما عمري ننسى انه كيتقاتل في التحديات لدرجة في واحد النهار باش يربح كان غادي يموت. القناة من بعد ما وصلت ل1 مليون كل شي كان فرحان، وخصوصا نهار وصلنا الدرع الذهبي الاول اخوتي، كل واحد كان فرحان بالطريقة ديالو. ما كتخلاش ماشي حيت ولا شي جرا. لا سيدنا محمد الله معاه الجلالي وحتى هشام اللي كان اكثر واحد كيشوف الناس وصلهم الدرع الذهبي في يوتيوب، وكان كيتسنى ديك اللحظة اكثر مني واقيلا، فرح اكثر من القياس. هشام هو الحمق ديال العائلة والسير مونتاج ديالنا، تايق فيا وغادي معايا بالجهد ديالو كامل، ان شاء الله ما غنخيبوش. خطوة بخطوة وبالجهد كامل اللي عندي قررت نزيد كثر وكثر، نجري كثر وكثر، ونشوف القدام، نشوف بعيد، بسبب تعليقاتكم والحب ديالكم اللي عاونوني وعطاوني دفعه قوية. لقيت راسي وصلت لهاد البلاصة اخوتي، بغيت نقول وصلنا كاملين لهاد البلاصة. فكنتمناو مسيرة موفقة للعائلة ديالهم كامل. نتمنى متنساش معاك واحد like، تابوناو في القناة وتفعلوا الجرس. تهلاو.